oui غادا يمكن pour P égale à 1 لا ربي pour P égale à 1 P appartenant شنو appartenant à n P égale à 0 شنو غادي تكون هي F P égale à 1 تكون F moins F و P égale à 2 تكون F grand F المهم يعني ديما الغون غادي يكون كبر. هادشي اللي بغيت نفهم. شي واحد عارف هاد القضية ملي كنقولوا pour P égale à 0 واش F à la puissance 0 واش تعطينا F أولا تعطينا 1 ولا شنو غتعطينا؟ عافاكم ما كان شي واحد عنده جواب يجاوب. لا داك ديال كتساوي اي ان راه حنا ما كنهضروش على لا فونكسيون. حنا لا ماتريس ملي كنديروا اون ماتريس على بويسون 0 كنقولوا كتساوي اي ان ولكن فونكسيون ملي كنهضروا على غون ملي كنهضروا على اف غون فهمتيني انا كنهضر على لا فونكسيون ماشي ماتريس. C'est pas de réponse. جو بونس حيتاش ديك بي هي عدد المرات ديال داك الغون دونك ميمكنش تكون باديه من الزيرو ولكن هما عاطينا بي ابارتونون ان بي ابارتونون ان يعني حتى انا داكشي اللي قلت باش نشوف قيس بي ابارتونون ان يعني بي راه ديفيرون زعما يمكن تكون كتساوي زيرو. باش نقلبوا عليها سمحوا لي arrêter la présentation نقلب عليها وانا معكم. دابا دوك لي زابليكاسيون التعبير ديالهم كيكون نيميريك يعني كنظن الا جينا نعملو البيسانس بالنسبه لي زابليكاسيون التعبير ديالهم كيكون نيميريك دونك الى لا ما كنعملوش بويسونس كنعملو على حسب هو اذا تبقى وقيله نفس لابليكاسيون. والله ما فهمت اختي شنو بغيتي بغيتي زعما تقولي ماشي شنو بغيتي. لا في الاول راه كاس بويسونس عاد كتديروها وحنا كنهضروا على الغون ماشي على لا بويسونس. انا غادي نقلب على الله نلقى شي وحده الله نلقى شي فونكسيون هي انا لقيتها لكم دونك فين خصني ندير لها لا بروجيكسيون. دونك ها نتوما شنو لقيت هنا لقيت ان اف كاري هي اف غون اف يعني اف على بويسونس 1 هي اف ولكن اف على بويسونس 0 هي ليدونتيتي هي داك اكس اف على بويسونس 0 يعني هي اكس. ديجا يمكن عندنا في الكور ولا وانا نقصها انا شفتي ايدونتيتي في شي كونت لا شفتي زعما هي اف غون 0 صافي هي اف على بويسونس 0 دونك هي اف على بويسونس 0 راه هي ليدونتيتي و اف ملي كنقولوا اف على بويسونس 1 هي اف نورمال اف على بويسونس 2 هي اف غون اف يعني على حسب شحال الفونكسيون شحال مره كتعاود صافي. جو بونس كيف ما قلت تكون هي نفس المهم بالنسبه لاف قلنا اف على بويسونس 0 هي صافي دونك دونك هنا فهمنا دابا شنو بغاو يقصدوا بغاو يقولوا لنا خدينا واحد لا فونكسيون على بويسونس بي سيتادير بزاف ديال لي غون ودرنا بغينا الماتريس ديالهم عندي داك لا ماتريس ديال داك لا فونكسيون بلوتو على بويسونس بي وعادي ماتريس على بويسونس بي سيتادير ماتريس ماشي شي معنى اخر. لا فونكسيون هي اللي فونكسيون على بويسونس بي هي فونكسيون فونكسيون. Et donc هذا l'exercice c'est un exercice حتى هو عطينا داك la fonction de rotation soit r θ la matrice de rotation d'angle θ
dans R carré la matrice R θ P يعني à la puissance P et هي la matrice ديال rotation le tout à la puissance P. Donc la matrice de rotation احنا déjà عندنا في داك l'exemple ها هي la fonction de rotation في الأصل. Et donc la matrice de rotation هي هذه. Donc la matrice ديال R θ à la puissance P هي هذه كاملة à la puissance P. هذه خصها شوية ديال الخدمة صافي avec les règles trigonométriques باش أننا نجبدوها. باش أنه مثلا عاطينك هاد لا فونكسيون وعاطينك دو باز عاطينا هما باز كانونيك لا باز كانونيك ديال ار 2 اللي هي 0 هي 1 0 0 1 صافي دونك دغيا نقدروا زعما نجبدوا نحسبوا ار تيتا ديال او 1 اللي هي 1 0 يعني اكس ايكال 0 اكس ايكال 1 ايكال 0 دونك هنا غتكون كوس تيتا هنا غادي طير وعاوتاني هنا غتولي هادي غادي طير غادي تكون يعني عندنا هي كوس تيتا سين تيتا ولا باز شنو هي لا باز الثانيه راه 1 0 0 1 دونك في الكوروني الاول غادي نضربوا داك لا باز الاولى الفيكتور الاول اللي كيشكل لا باز ديالنا الثانيه غنضربوه في كوس تيتا والفيكتور الثاني غنضربوه في سين تيتا دونك غادي يكون لي كوردوني شنو هو كوس تيتا سين تيتا عاوتاني نفس الشيء بالنسبه للفيكتور الثاني اللي كاين لنا لا باز الاولى هي 0 1 دونك كنعوضوا اكس ب 0 و y ب 1 شنو غتبقى لنا هنا موان سينوس تيتا وهنا كوسينوس تيتا دونك باش نكتبوها على شكل الفيكتور لي فيكتور ديال لا باز الثانيه شنو غادي تعطينا خصنا الفيكتور الاول هي داك او 1 نضربوه في موان سينوس تيتا والفيكتور الثاني نضربوه في كوسينوس تيتا دونك لي كوفيسيون ما سينوس تيتا وسينوس تيتا حنا جبدنا ان جبدناها غير شفويا واخا باش نجبدوا ار تيتا على بويسونس بي يعني هي ار تيتا غون ار تيتا غون ار تيتا وهي غادا يسيفي اننا نشدو هذه ونديرو لها على بويسونس بي وغنفيريفيو با ريكورونس بور بي ايغال 0 هذه على بويسونس بي شنو غادي تكون كتساوي هي ليدونتيتي دونك غادي تكون هنا 1 0 0 1 pour r égale à 1 pour p égale à 1 غادي تكون عاوتاني هي r θ à la puissance 1 هي هذه نيت وغادي نسوبوزيو ان راه فغي داك لا بروبوزيسيون pour p pour r pour زعما dans le rond ديال p راه فغي m ديال بيتا r θ de p égale à m ديال bêta r θ le tout à la puissance p يعني هذه كامله à la puissance p on va vérifier pour p plus 1 pour p plus 1 هي r p rond r وغادي نحسب rond r θ ياك pour p plus 1 دونك غتولي لنا r θ à la puissance p rond r θ هي r θ à la puissance p plus 1 or باش نحسبوا لا ماتريس r θ à la puissance p rond r θ شنو كنجبدوا لا ماتريس يعني داك قلت لكم انا باش نحسبوا لا ماتريس ديال اف رون جي شنو كنا كنديروا لا ماتريس ديال جي فوا لا ماتريس ديال اف دونك غناخذوا لا ماتريس ديال ار θ فوا لا ماتريس ديال ار θ على بويسونس بي دونك لا ماتريس ديال ار θ هي هذه فوا لا ماتريس ديال ار θ على بويسونس بي هي هذه على بويسونس بي وراه فغي غادي نلقاوها هي هذه كامله على بويسونس بي بلس 1 باينه با ريكورونس داك ليكزامبل عافاكم من داكشي اللي قلت واش باينه لا ريكورونس انا غادي نرجع لكم ونرجع ليكزامبل تحت فين كنت هذا قولوا لي تحت ما كيهضروش ما بايناش وعباد الله وقولوا واش ما بايناش ولا واش باينه صافي هادشي اللي بغيت ما بايناش تقولوا ما بايناش ما سميتيش تبقاو ساكتين بحال هكا كان كيقول لنا واحد الاستاذ ديال الفيزيك في التاسعه كيدخل عندنا كيقول لنا كنقري مقبره يعني ما كنقولوا ليه حتى واش مفهوم ولا ما مفهومش هادشي اللي درتو ليا نتوما دابا واش مفهوم ولا ما مفهومش دابا راه اشرف كيستقسي على حاجه اخرى عليها باش واش مالي نفس المشكل كيوقع ليا ديما كنبقى في الميساج بحال هكا وكنبقى حتى حد ما كيجاوبني
بلاتي